رخيص. قلت لي ما ناخذش كسكس. شمس العشية خديجة، هاد البلاصة ما فيها لا طاكوس لا دجاج لا لحم. كاينة الهريسة، جيب لي شوية. او. دابا راه الجبل هذا هو اللي مبرد هاد البلاصة هادي. أو. براك الشمس ياك؟ او. ها؟ انا شي واحد. سيري عومي مع راسك. اسمع في الطاكس. تبارك الله على الدراري المكافحين، هذه هي الحصيلة ديالنا. تبارك الله، لوحة فنيه. l'appareil عندي في قرشوطاني خدامه. فرحانة ايه بزاف ولا شوية؟ بزاف ياك. وامولش في الجراد استسلام. انا الفريالك. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. من الوالدية الاخوان direct الصويرية، كما كتشوفوا هذه هي الصويريه. ان شاء الله باذن الله صويرة. غنتغداو فيها حنا والوليدات وغنشدوا الطريق ديالنا لامسوان. بزاف الناس كتبونا les commentaires، قال لك علاش ما تبارطاجيش معنا امسوان؟ غادي نمشيو الاخوان لامسوان وغادي نبارطاجيو معكم الكري ديالها والمأكولات الشعبية ديالها والبحر ديالها. هادشي اللي كاين، ان شاء الله تشوفوا معنا في هذه الحلقه. كنشكركم على الكم. الدراري هادشي اللي كاين، الكاميرا لقيتك من تدربت. دابا راه هادشي اللي كاين. دابا راه خص ياسين يجي يصوب ولا تصوبت، صافي تصوبت. دابا خصك تكون معلم، خصك تكون حريفي، خصك تكون ما تكونش ميخي. لا لا، ولكن شوف هادشي لا يا بو، راه خص بوطا واقيلا سكت وقيلا سكت. دابا شي تأدب شوية باش ما تبان صحاب كالرحاق علينا هاد المرة ولا هاد الكاميرا. انا نتفرج ونعيشو مع ولد شفنجه مسافر، كلا الراي ناكلو مع الراي. الكومونتيرات ديالكم، على ال support ديالكم وعلى les likes ديالكم. بحال اليوم يا السي والله. تحياتي les gendarmes ديال الصويرية القديمه. ودابا يلا تحياتي لل gendarmes ديال المغرب كامل، الشرفة كنقول لهم انا الشرفه. والله الا بهاد الشعير ديال اليوم يا السي، اقسم بالله يلا ماركي بجوج الشيلي في 2007. والله الا ال gendarmes الشرفة اقسم بالله معزهم بوحدها هما والفرقة الوطنية. نتغداو. فتحت لي الشهية كاع. اش كاين هنا المعلم؟ عرفتي كليت شناهي دابا؟ ما تسمى بالجبنه، وفيها بزاف الجبن. كناكل جبنه باش كنحافظ على نبقى حي. كي داير ياك؟ وصام ملي كتبعنا غناكلو عندك. قرب قرب تشوف الزيت، قرب وريهم وريهم الزيت كي دايرة. صافي زكا طبسيل من هنا ياك، وطبسيل لا، وتا هي طبيسيل من اللوبيا. كياكل كلشي دبابة. ولكن اللهم لك الحمد، راه ماشي كنعينو ولا، ولكن الهضرة ديال العين اخا هضره خايبة. ترى ميسي وصل ال finale دابا. والفريت شنو هو كاين تما؟ اجي ندخلو نشوفو لداخل تما اش كاين. شنو هي هادي؟ هادو لا نشوف هادو. هادو كواري ديال الانشوبه. تمنا في الحبس، الله يهديك، كواري ديال الانشوبه كاع. ترى حنا في الحرية في السيفيله راه اللي ناكلو صافي. زيد. من الطناير وش بلادنا صافي فيها تجيب لي في الانشوبه كوش كواري ولا حبس. طلقنا صاحبي، راه اللي نشكر عيني. الدجاج والدغميره. الدجاج بالدق. يلا هاد الدغميره اللي بانت لينا، الدجاج فين هو الدجاج؟ راه كاينه الدغميره، ولا نكونوا منطقيين. غميره. وعندنا زيت تا هو شوية بالروز. فريت زوين، فريت كما كان كيكون زوين، كما كان كيكون زوين الفريت، الفريت فريت ديما زوين. اش غدير؟ الدار هادشي. عرفتي اش غدير؟ غيقول لي دير لي من كلشي، غيقول لي خلط لي حتى هادشي. غير باغيين ياكلوا، غير دير ليهم غير الدجاج والفريت، شي طبسيل يكون مقمح صافي. يلا انتو ريحوا هنايا، راه غندخل المرسى ونمشي. كي داير خويا؟ بخير الله يحفظك. شي واحد ليه. الليمون، كيشرب الليمون. انا الدراري حاجة وحده اللي كنخاف منها وما كنشربهاش هي الليمون، كيصحي. شحال جيت نصحيو، اضحك معاك، كيضرني في مصران والله تا كيصحي. شحال جيت نصحيو هنا الناس، باغي الناس، انا باغي نسالي بالخير بمشي للناس، ماشي يبقى بي سي اي يبقى فايق. جي نصحيو هنا دابا الناس ترتاح اخويا، تنموت قاتلينا شي 100 عام ولا ما 80 عام ندوزوها بخير، ندوزو ناس. الليمون interdit خويا في جامع فين بغاو يعطيو لي، قلت لهم لا. قالوا لي شكيتي فينا ما دايرين لك شي حاجة، قلت لهم راه غير صحي. خلصتي؟ هاك شربي، زيدني شي واحد اخر. زيد l'appareil عندي في قرشوطاني. l'appareil. ولكن ان شاء الله غادي نبات في هذا شي انا شحال هادي في الصويره. عاد غنمشي الطريق ديال امسوان والله العظيم. مول شفنجه والله. ديما نكذب عليكم. دابا مول شفنجه كيتسمى حل الفرع في المغرب. ربي شاهد عليا الا صاحبي صهيب تلاقيت معاه في هاد الطريق هادي. والله العظيم. والله باينة تلاقاو فيها صغير وراس. دابا هادشي على صله رحم ما كايناش حتى في ميريكان وفي بريطانيا، حيت كيكونوا دايزين مثلا واحد عمتو ولا عمو دايز ولا خالو، طريق كبيرة فين غتشوفو اخويا، فهمتي؟ شي بلادنا باش زوينة، شي طرقان صغيرة باش زوينة. ها هو داز virage قال لي رجع شوية، لا ولا كيعرفوا هي صله الرحم. شوف سبحان الله، ديما بلادنا واعرة صاحبي. سير بريطانيا ودير لي تيشيرت هنا كيما مول الشفنجه الراحة وهادشي، سير ديروا لي يقول انت سير تخدم. انا جاي من والله العظيم شي السوق برا. سوق برا هي اللي مشيت لها ديك النهار. هو السوق داخل. كاين. انا جيت عندي مرحبا بك. بارك الله فيك. والله تبارك الله على البناوت. الله يحفظك. زهره خديجة. وخديجة. آية. وغزالات. انا الفريالك الرئيس. قال لي راه واحد الفريان. ها هي خذ الفريان، خذ الفريان تستاهل. ياك فهمتك بشي ياك واخا ما كنعرفش. انا فهمت واخا بان لي قبل واحد مول الطاكسي، انا غادي بالطوموبيل ديال ادم وطالع بيا سيدي ربي ولا الصاحب وغادي نجيبها منها باش ندوز ليلتي. هاد مول الطاكسي ويفرن ليا عندني فياس والغلط منه، وانا نقول ليه سير سير خويا الله يسامح، في خاطري ما يدويش معاه. قلت سير الله يسامح، يلاه صيفطوني ب 41 يوم الحبس صافي. وانا ندير première ومشيت عفريت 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 وليت نزق. علاش غدا ال finale جيت نتقولب انا يجي راموس يخشي عليا انا course وانا مدنك غدا ال finale ايوا امك. وليت كنقول ندوي في خاطري. لا سير تستاهل. ما رجعش ليا. تحية للناس امازيغ. والله تا مول الشفنجه كيخسر فلوس على شي مؤثرين في المغرب. يلا تيقوا بها ولا ما تيقوش بها. علاش؟ حيت كاين شي مؤثرين في المغرب لاباس عليهم، ماش كيصاحبوا ولا دور مع الناس. لا انا راه لاباس عليا، لا انا راه عارف فين ندخل ناكل، انا راه لاباس عليا عارف اش نطلب. دابا مول الشفنجه مسكين دابا فهمتي، يقدر مثلا عادي يقدر يحشم. واش فهمت ما فهمتش؟ واش تفهم؟ دابا اللي ما عندوش فاش كيدخل شي restaurant ما جديد يقدروا يدوزوا عليه، اما اللي مدوز كيعطيه pauvre قد كيعطيه 48 درهم كيقول لها بشحال هاد pastis 48 درهم كيقول لها هاك. اما مول الشفنجه مسكين داكشي غريب عليه. هذاك الشيء علاش كنقول انا بان الفقراء كيزيدوا لقدام بالثروه البشرية، بالثروه البشرية ديال الدنيا ماشي زعما ديال العالم كامل. السلام عليكم. عليكم السلام في القبول. نساش ليا واحد النهار صاحبي فايق فرحان، كانت الجمعة كان عندنا صحابي شي 5 سنين ولا والترى ما شي شهر ونص هادي ولا ما، فايق فرحان والترى مع من تفيق فرحان تا واش هاد الشعب تفيق معاه فرحان والتوج وما داير حتى مخدر فايق فرحان. ويبان لي واحد المواطن عابر سبيل ولا نقول ليه السلام عليكم صباح النور ما جاوبنيش. شو راس تا واش هادو تفيق معاهم فرحان دابا فايق وفايق فايق ما 8:30 يلاه فايق بكري بالداب مشري وفايق بكري بالمضاربه ديال تولي عاطي لمو شي كروشيه. هذا نهار كبير عند الله الجمعة والصباح، وقلنا لك صباح الخير جمعه مباركة ما جاوبتيناش. واخا نكون الظواهري واخا نكون الزرقاوي تا ولكن انا مشيت، انا واعر، انا وليت عايش في الدنيا بحال اللي لابس بانطوفه. واش فهمتي؟ ما الا جريت غادي ما نقدش صافي ما مشيت خليت واش ندير. C'est un expérience. كاين شي طواجن ديال المعزي؟ كاين شي معزي كاع صايبين حنا تما ناكلو والله العظيم اصاحبي ياك المعزي كاع يلا غالي الله يعاونك. الشهية قفلوا لي ناس. كاينين طواجن نضربوا الطاجينه فاتحة. ها انا شكلينا الطاجين شحال هادي؟ شوف الدراري هناك شي 24 ساعة ولا شي 18 ساعة بقيت شكلتو الطاجين. كيديروا الطواجن. السلام عليكم، كيدير بخير؟ شو واحد المقهى شحال عابرة شحال واعرة هادي صويرة. مشيت الصويرة من هنا، مشيت الصويرة من الوسط ما شفتش هادشي. خير اش كاين تما؟ صار يلا شوف اش كاين تما. الله يحفظك، كيدير خويا بخير؟ شي مزيان بارك الله هذا غادي يصلي الظهر. فيك، شرف لينا عندك. الله غادي يصلي يحفظك. الظهر، غادي يصلي الظهر. اش كاين؟ هذا الشيء بارد شوية صاحبي، ياك؟ غندير شي دويره ونرجع عندك، الله يحفظك. التمرقي اللي كيدير لابورتا الفراقي ديال اوروبا كيقول لي شحال داير هاد هالاند؟ كيقول لي داير 180 مليون دولار. يقول له دير شي دويره ورجع عندك. انا مشى لعب ورجع. يلا شوف، يلا. الاخر هز الطواجن وهذه، وفي الاخر قال لا مشي تجيب شي دويره ورجع. فرامات. يلا بيع وشري معاهم الثروة البشريه. فين؟ يلا فهمتي، هي نعاونوا بعضياتنا. هاد الهضرة اللي وليت كندوي بها راه واعرة، ديال كابيلو كان كيدوي بها مع اللعابه، مدرب ديال الانجليز كابيلو كان شوف كوتش بالك ناري غنمشي للبرتغال غنسيب تما. كي داير؟ الله يحفظك، الله يبارك فيك. البنات شفت واحد الفيديو قبيلة ديال البرتغاليات، وتا خويا راه ماشي انا غادي تما خويا غادي نلعب كره، انا غادي نستريمي، ما غاديش الفساد، ولكن راه ما بينهم اصاحبي. غنولي ندير stream مرة في السيمانة تما في البرتغال، خلونا نعيشوا حياتنا. واش حنا غادي نعيشوا حياتنا ولا نقابلوكم؟ ترى كل مرة سهره مع برتغاليه، غنولي نسهر مع برتغاليه حتى نوصل لخت كريستيانو، حتى غتولي زوان.